مبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجب، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعجب ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط لجاه. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. وما به تنبينا وتهدينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، والله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد حبيبي يا محمد. अगर आपको हमारे YouTube चैनल की वीडियो पसंद आई है तो इसको आप लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो भी आपको वसूल होती रहे। बहुत शुक्रिया।